مرحبا بكم. اليوم رح ناخذ كمان مثال على كرد الري اللي هو مقدمة الربيع للأستاذ فريد الأطرش. كرد الري فيه سي بيمول ومي بيمول، رح نقوله رح نقول طبعا على الفالس 3 على 4 اللي هو الربيع. هي بالنسبة لمقدمة الربيع للأستاذ فريد الأطرش. اللي حاب يتابعنا كيفية تعلمها على learnoudonline.ca. شكرا للمتابعة.